بونسواغي، مرحبا بكم. تنتمنى تكونوا مدوزين ليله زوينه وفيها الخير وفيها اللي تمنيتو. قبيله واحد ان كوليك دو طرافاي عيط لي قال لي كريم بوكوا وعلاش ما تتخبعش هادشي اللي كتصوب، وعلاش خبع هادشي سترو يعني لي طابلو ديالك ما توريهمش الناس، لي زامي ديالك داكشي اللي كتسكولبتي ما توريهش، خبع كلشي، اي حاجه صوبتيها خبعها في البلاكارات. صوبتي شي واحد صوبتي له شي سناب سمايل ولا لي فاسيت كومبوزيت صورو خبع، بقاي كتخبع. قلت له شنو هاد الفيلوزوفي حنا نبقاو حنا كنتخبعوا، حنا الحريفيه ديال المجتمع اللي كنصنعوا شي حاجه ولمنا نخليو التيران لهذا المجتمع. قلت له علاش اجي وعلاش الميكانيسيان ما يدير ان ميكانيسيان كومبيتون عنده الحرفه ديالو، يدير نعمه يدير شي شان يوتيوب ويدير انستغرام ديالو ويورينا حتى معلميت ديالو وداكشي نستافدوا منه. علاش النجار ما يكونش عنده اون تري غروند شان؟ وعلاش حنا نخليو هاد السوشيال ميديا نخليوهم لا ماجوريتي ديال الناس اللي كيقلبوا على راسهم؟ هما مزيانين ماشي قبح، ولكن مازال كيقلبوا على راسهم، مازال ما اكثريه مازال ما لقاو لو تيغان ديالهم. وعلاش ما يكونش هاد السوشيال ميديا في المغرب، هاد لي ميديا في المغرب هاد الاكثريه ديال لي زانفلونسور يكونوا حريفيه كومبيتون دون لور دومين، تري كومبيتون. بيان سور كاينين تبارك الله beaucoup de gens, beaucoup d'influenceurs, beaucoup de gens à la place publique qui sont très compétents, mais aussi ما نكرهوش يكونوا دون تو، يكونوا في جميع لي نيفو، يكون جميع الحرفي، جميع لي تريسيانا، لي تريسيان، لي جميع اي حاجه، لي بلومبيي، كل شيء يكون عنده هاد الثقافه ديال يبين شنو كيعرف يدير، يسو بيرفيكسيون ويعرفوه الناس ويبغيوه الناس، ويعطي المثال للاطفال ولي جون، يكون عندهم واحد المثال زوين. يعني هذه هي نيه زوينه، والناس اللي كيديروا الخير وعلاش حتى هما ما يخرجوش ويبانوا كيديروا الخير، ماشي من ديك النيه ديال الرياء، لا، يبانوا بحال يعطيو ليكزامبل، يمشيو من هذه النيه ديال يبانوا بحال يعطيو ليكزامبل. وعلاش نبقاو نتخبعوا؟ الواحد اللي يدير الخير، يدير شي حاجه زوينه ولا هذا، يبقى يتخبع بحال يديرها، وعلاه ماشي الوقت ديال هادشي شحال هادي شي حاجه صغيره. اما علاش ما يعطيش ليكزامبل، يعطي ان اكزامبل لي جون، بحال لي جون يكون عندهم دي زيكزامبل دو تري بون انرجي، يشوفوا دو بون انرجي انفلونسي، يكونوا سوز اون تري بون انفلونس، يشوفوا leurs grands frères ou des avec une bonne énergie, avec des bons programmes, avec une bonne continuation. يكون عندهم ابخي مع الوقت يسو فورج ان كاركتير، اون فولونتي، يبان لهم الحق من الباطل، بزاف د المسائل يعني ما تفهمش معاه في هذه القضيه. aussi شحال من واحد جو سوي فريمون زعما heureux تتسولوني ديك الشيء pour vos problèmes dentaires، مي كنقول لكم عاوتاني جو سوي با ان chirurgien dentiste. يعني فري قريت بوكو دو شوز، قريت لاناتومي، قريت بزاف د الحوايج، مي جو سوي با chirurgien dentiste، جو سوي بروتيزيست دونتير. انا لو ميتيي ديال لا بروتيز دونتير دخلت له بوركوا parce que mon oncle était prothésiste dentaire. Mon oncle c'était l'un des premiers prothésistes dentaires au Maroc, premièrement. Deuxièmement, parce que j'adore tout ce qui est sourire, tout ce qui est dans ديك الحلاوه ديك لا بونسي، ديك النيه ديال انت كتصوب السنينات للناس، راه حلاوه تجي زوينه. شي واحد ما عندوش سنان وكتركبو سنان كيبدا يضحك، تجي خطيره، تجي الحب كتقاسم الحب ديالك مع الناس. يعني في هذا لو ميتي فيه لار، فيه ديك لا سكولتور، وفيه ديك لا باسيونس، وفيه لامور، فيه الحب. اوسي هذا لو ميتي فيه واحد القضيه شنو هي، فيه لا كونسونطراسيون، فهمتي؟ يعني كتكونسونطرا، كتجلس، كتسكولتي. دابا في اللابوراتوار عندي كاع الناس اللي جاو عندي بحال يصوبوا سناب سمايل ولا لي فاسيت كومبوزيت، ما عمر شي واحد ما يجبر بزاف الناس، ما عمر ما تجبر حتى شي واحد عندي، ما عمرك ما تجبر شي، كتجبر ديما اللابوراتوار خاوي، باسكو كنختار واحد نصوب له سناب سمايل ولا شي حاجه شاك دو جور ولا شي حاجه، كيجي كنصوب له. وعندي دوطخ كوموند، يعني خصني نصوب لي ستيليت لهذا السيد، عندي لي فليكسيبل لهذا، خصني نصوب لهذا. يعني لي شيرجيان دونتيست ولي كليون ديالي بوتونسيال، هادو هما لي كليون ديالي بوتونسيال.
الوغ كنطلب منكم تبقاش تسولوني بغيت نحيد هاد الدرسه ولا الصوب هادي. انا جو سوي با chirurgien dentiste, je suis prothésiste dentaire, artisan dans la prothèse dentaire, et je fais de la peinture, je fais de la sculpture aussi. وعندي beaucoup de, j'aime la théologie, عندي beaucoup de tendances bien sûr. Donc هاد لو بوين j'espère نكونوا تفاهمنا فيه. Aussi, il y a un point très intéressant, vraiment un point très sensible. يعني فيه واحد une grande sensibilité. هذا le point هو le point هو الواحد خصو يكون حنا لي ماروكان، وحنا يعني راه حنا الشرفه لي ماروكان عندهم une grande histoire, une grande philosophie. Le Maroc, il est passé par plusieurs étapes باش الحمد لله وصلنا لهاد الخيرات اللي عندنا، هاد لا سوش سوسيال، هاد لي مينيرو اللي عندنا تبارك الله. خصنا نكونوا كنتحابوا بيناتنا، الحب بيناتنا. المغاربه خصهم يتحابوا بيناتهم، واحد يسمح للاخر، واحد يعفو عن من ظلمك، وما نتحاسبوش بيناتنا. يعني ما تحاسبش، يعني الواحد ما تحاسبش، هذا غلط ماشي مشكل، والوافي ما كيحافي، الوافي ما كيحافي. ما نبقاوش نضربوا بيناتنا في لي سوشيال ميديا، هذه قالت بحال نطلعوا البوز، هذه قالت الاخر قال، هذا دار، هذا نبقاو تنخدموا غير في الكحل، نخدموا في البيض. اييه لي جون البيض يفو لي زانتيريسي، خصنا الناس بشويه يبداو يحبوا الحاجه البيضاء والحاجه المنوره، حتى هي فيها الضحك، حتى هي فيها النشاط، حتى هي فيها كلشي. كاين بزاف د المسائل، كاين لو ستيل، كاين لا فيلوزوفي ديال الخير. راه ممكن لك تضحك النهار كله الحمد لله، اللهم لك الحمد. هما الناس كاع اللي كيجيو عندي واللي كيشوفوني ولي كليون ديالي الشيرجيان دونتيست والحريفيه لي كليون ديالي وداكشي، النهار كله انا كنضحك على والو، النهار كله كندوزو كنضحك، كنسكولتي، كنصوب هذيك الضحك والنشاط ومطلعينها الحمد لله وبالاجر. وفهمتيني شنو بغيت نقول لك؟ يعني هذا لا ميثود ماشي لابد خصنا نقولوا الحاجه، ماشي لابد ديك الطاجين نديرو فيه الحر بزاف بحال يعجب الناس. لا، يمكننا ندوزيو لي شوز ونتحابوا بيناتنا. ماشي هاد السيده مسكينه هذا نبقاو شادين فيها، ولا هاد السيد نبقاو شادين فيه، وهذا لا. بيناتنا راه حنا مسلمين، بيناتنا راه حنا احباب، بيناتنا راه حنا عندنا دم واحد، راه مشاركين الادميه ومشاركين السلاله ومشاركين الشجره ومشاركين، فهمتيني؟ يعني والله تعالى عزيز عليه، حتى سيدي ربي عزيز عليه الواحد اللي كيكون حنين، يعني رحيم. ارحم من في الارض يرحمك من في السماء، يعني الرحمه. يعني هذا غلط في هذه، وديك النصيحه اللي غنديروها زعما في امونافي، انا جو دون مونافي فري، راه ماشي سوقي. بزاف الناس راه ما كنتداخلش، وما عمري ما نسمي شي واحد، وما عمري ما نقول شي واحد. علاش؟ حيت كل واحد عنده لا بروغريسيون سبيريتويل ديالو. راه شحال من واحد كيكون غلط في واحد الوقت، ولكن ديك الغلطات اللي كيدير وانت كتحكم عليه بهم، راه تيتقلبوا له كلهم بوزيتيف. كيرجع ديك الغلطات كله كيستافد منهم، بحال كيدوز ديك ليستوار وكياخذ منها وكيرجع الكونترير ديال داكشي. يعني ما يمكنلكش تحكم عليه، فهمتيني؟ يعني خصك تجبدو لعندك حتى النصيحه، راه ما تقدرش تنصحو، خصك داكشي غير بالحلاوه يشوف الحال ديالك هو باش يتنصح. اللي شاف ماشي اللي قلتي له دير هادي ولا نوض دير هادي ولا دير، لا، يشوفك انت فرحان في ديك الشيء اللي انت اللي عايش فيه، تما تجبدو لعندك. دونك هذا هو. دونك جو سوي فريمون ديزولي، كان عندي شي مسائل في قلبي جي بارطاجي افيك فو، تشاركتها معكم، ولا كان عندكم شي كومونتير فيها ولا شي حاجه، انا محلول لا ديسكوسيون، جو سوي فريمون اوفير. ما عنديش ديك اون ديسكوسيون بيان سور يكون فيها الحب والرحمه، ويكون فيها ان اوريزون، ماشي دي ديسكوسيون، ماشي الواحد اللي كيجبر دي بريتكست باش يخرج من الحقيقه، ولا يهرب ولا يتهرب ولا يجبر عليك شي دي ديفو. حنا كلنا عامرين ديفويات، حنا كلنا عامرين هذا. يعني ما خصش الواحد يجبر ديك ان بتي بريتكست بحال يهرب ويبقى يسو ريفوج ديك لا طوال داغيني ديالو. يعني il faut s'exposer. On est des Marocains, on est fiers de l'être. On a un roi admirable. Notre roi est admirable. Il a beaucoup de, c'est un homme intelligent. Il est hors pair. Alhamdoulilah. Allah a donné un roi qui est hors pair.
dans le point de vue intelligence et gérance, alhamdoulilah عليه billah راه هو الملك ديالنا alhamdoulilah, c'est notre père, c'est tout. Il faut en profiter, il faut en profiter. Il faut profiter de هذا الوقت, il faut profiter de هذا الزمان اللي عطينا الله تعالى, هذه الخيرات ديال هذا المغرب. il faut comment on va profiter, نتحابوا بيناتنا, نتراحموا بيناتنا, واحد يساعد الاخر, واحد يحب الاخر, واحد يقول الصراحه للاخر. يعني هكا ممكننا نديروا, يكون المغرب ان شاء الله بهذه الفكره يكون اون غروند فامي. يعني وهاد لا فامي ان شاء الله تعطي وليدات دي فخوي دامور, غيكونوا ان شاء الله. والخيرات ديال مولانا وسيدي ربي كبير, الله يصوب للجميع. المهم, je répète, je suis pas chirurgien dentiste, je suis prothésiste dentaire. Je suis vraiment fier de l'être, je suis heureux comme ça. Je fais de la sculpture, je m'épanouis, je fais beaucoup de choses, je me découvre de jour en jour. Je vous remercie et je vous aime, je vous adore et je vous aime.